بركوكس نافس حامي يرقص. أرواحي نعلمك بركوكس بنات الغرب من القلب وبجميع الأسرار، غادي تولي محترفة وديريه في رمشة عين. واليوم ما جبت لكمش غير وصفة، غادي نوري لكم كيفاش طيبي بركوكس ولا أي حاجة، حريرة، شوربة، المهم بكميات كبيرة وبطريقة سهلة مهلة. نقول لكم تبعوا معايا الفيديو من الاول للاخير وسمعوني مليح، ولا بغيتو خلوا لي j'aime و commentaire وما تنساوش تبارطاجوا الفيديو، ونبداو على بركة الله. بما اني عطيت لكم وصفه البركوكس بجميع اسرارها اللي ما تلقوهم في حتى بلاصة، كميات كبيرة ولا صغيرة، ف la vidéo جاتني بزاف طويلة، فضلت اني نحطها لكم على اليوتيوب والتيك توك. تما الا راكي باغية تشوفي الوصفة بكل تفاصيلها وتولي محترفه في البركوكس تاع ناس الغرب، ما عليا نقول لك غير روحي لقناتي على اليوتيوب ولا على تيك توك، نور مصطفاوي officiel. ناكد لك اني عطيتكم اسرار ما عطاها لكم حتى واحد من قبلي، ونضمن لك راح تدعي لي ومش راح تندمي. وش راكي تستناي؟ ارواحي لليوتيوب ولا للتيك توك، نور مصطفاوي officiel. سلام.